بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أحد الشباب أرسل إلى حكيم من حكماء المملكة العربية السعودية يقول له: أرشدني في أمر المال. أرسل له 5 وصايا سنناقشها في هذا اللقاء المبارك بإذن الله تعالى. الوصية الأولى: قال له: المال عديل الروح فاحترمه. عديل الروح وشقيق الروح كنا نظنها من صنع أيدينا هذه الأيام، لكني رأيت عند الإمام القرطبي في تفسيره، عندما تكلم عن الآيات التي تناقشت من منعوا الزكاة وقرنها بالكفر باليوم الآخر، قال: لأن المال أحب شيء إلى الإنسان وهو شقيق روحه. إذا كان المال شقيق الروح، هل يمكن أن نتعامل معه بهذه البساطة والعفوية والسهولة التي نراها في الصغير والكبير؟ هل يصح أن نرمي به بسهولة في أحضان المجمعات والمحلات التجارية وعند لوح التخفيضات وأي شيء؟ أنا لا أدعو إلى البخل، ولكن أدعو إلى أن يحترم هذا المال، أن يوضع في مكانه الصحيح، لأنه شقيق الروح. وإذا كنا سنحترم هذا المال ننتقل للخطوة الثانية. لا بد أن تكتب أهدافنا، لازم نكتب أهداف. بالنسبة إلى الشباب عندنا 3 خطوات أساسية. أول خطوة أن يؤمن سيارة، ثاني خطوة أن يتزوج، ثالث خطوة أن يعمر البيت. هذه أهداف رئيسية لا يجب أن يحيد عنها. لماذا نكتب الأهداف؟ الهدف إذا كتبناه معناه أننا نسير في المسار الصحيح، لا نحيد يمينة أو يسرة. الأمر الثالث: الادخار. 10% يجب أن تدخر منذ أن نحصل على أول مصروف من والدنا.